بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الآن هدية لكم الكشف الكافية المعدل لتمييز الذهب. نبدأ بالقطع بإذن الله. هي القطع واضحة أمام المشاهدين. نبدأ. طبعا احنا أضفنا صورة القطعة على أساس نعرفها. هاي المقاومات بالدائرة، وهاي الدائرة كاملة موجود عليها القطع كما هي. طبعا هاي الترانزستورات أرجلها تختلف من ترانزستور إلى آخر، لذلك لازم الأخوة أنهم ينتبهوا للأرجل عن طريق البحث في جوجل. والآن ندخل في دائرة الطباعة. الآن عليها القطاع لأحد الأخوة في المنتدى كان لدينا. طبعا راح نضع بالوصف الدائرة والرابط الصورة على أساس أنه طباعتها بشكل واضح. الآن معنا أيضا ترانزستور سي 15 و 18 15. والآن عنا كيف استخرجنا احنا القطع من بوردات قديمة كانت لدي، واستطعت بفضل الله استخراج اكثر من جهاز بهاي البوردات. هاي القطع موجودة استخرجتها من البوردات القديمة. عندنا بالجهاز دائرة المرسل زائد دائرة مكبر الصوت. بدينا بدائرة المرسل احنا هنا شوي شوي، وعبارة عن مقاومات ثم ترانزستور ثم ترانزستور ومكثفات، ثم اكتملت الدائرة المرسل. الحمد لله رب العالمين. هون اكتملت دائرة المرسل بشكل فعال أو بشكل كامل. راح نبدأ الآن بإذن الله. راح نبدأ بدائرة مكبر الصوت. مكبر الصوت زي ما احنا شايفين شوي شوي الأمبليفاير راح نبدأ فيه بإضافة المقاومات اللي استخرجناها بشكل مسبق. الآن يا إخوان أي شيء، أي استيضاح ممكن من خلال التعليقات، أنا بجاوب على كل الاستيضاحات بإذن الله. الآن الحمد لله رب العالمين اكتملت الدائرة زي ما احنا شايفينها. الجزء المرسل، جزء الأمبليفاير أو مقوي الصوت، والسماعة. الآن احنا ربطنا البطارية، بس حتى نتأكد أنه شغلنا تمام لازم إذا نلامس سلكي الملف الكبير أو الملف الصغير لازم يطلع صوت بالبطارية. خلينا نسمع مع بعض في صوت ولا لا. شغلنا البطارية. إذا في صوت عند ملامسة السلكين. إذا في صوت معناته شغلنا إن شاء الله تعالى تمام. بس ضل نربط الملف الصغير والملف الكبير وتكون الدائرة جاهزة بأمر الله. التدخيل اللي أدخلناه على الكشف الكافي المعدل اللي هو 3 كيلو أوم ندخلها على حسب ما هو مبين في الدائرة. أنا ما عندي حقيقة 3 كيلو أوم، فجبت 1 كيلو على التوالي، وصلتهم 3 قطع. برضو أيضا يمشي الأمر إن شاء الله تعالى. الآن لحمتهم بمكانهم المخصص على الصورة. والآن احنا عندنا الملف الصغير وكيف لفيناه بياخذ حوالي 100 لفة تقريبا. الملف الصغير هو عبارة عن اصبع لاصق نلف عليه وندخل فيه قطعة حديد دائرية ممكن تفي بالغرض، ويتم اللف عليه 100 لفة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.